هلا والله جماعة، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا تمام. انا اليوم ب level جديد من التأخير، يعني شربان مي وفاطر بالبيت مو بالسيارة. اليوم العزيمة عند خالته ام نور، ام نور ستارز، يعطيها العافية والله يجزيها الخير. ويعني هيك عم تفطرنا نحن اللي ما عم نلاقي محل نفطر فيه، فشكرا لك خالته، يعطيك العافية. طبعا هي اول story كمان جوهر replies، لانه جد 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 عم نستفيد من الموضوع، لانه عم شوف انا بالتفاعل عم بيزيد لما هيك نعمل. ف yes قربت انا تقريبا بعيد 5 دقائق بس، كثير كثير متاخر. هذا level جديد صراحة من التاخير. انا اسف خالته ام نور، وان شاء الله تكونوا بداتوا وما عم تستنوني، لانه اللي مثلي بيتاخر بيستاهل انه يعني ما ياكل من، يعني ما حدا يستناه. وبس والله. انتوا شو اخباركم؟ شو حتاكلوا؟ شو اكلتوا؟ او اذا حتى الصور حصور لكم اياها هلا للاكل حيكون الصحون كلها منصصه، يعني لانه بيكون الناس بلشت اكل اكيد. فبس، ولاني عارف حالي حتاخر بجيب حلو بالطريق او شيء، فباعت already على البيت اللي عندهم حلو. وبس والله، ان شاء الله بس ما تكون بهدله كثير قوية. و yeah. To you. Happy birthday to Sarah. Happy birthday to you. سنة حلوة يا جميل. كملوا يلا. سنة حلوة يا جميل. غني صح يا ابني. سنة حلوة يا سارة، سنة حلوة يا جميل. يلا يا اسلام. يلا. حالا بلنا الحية والفصل، حيكون عيد ميلاد الليلة أسعد الأعياد، فليحيا أبو الفصل. يلا صرت بالبحريني. خليك في حالك لو سمحت، لو سمحت. مش عم تحكي هيك مع نشيط؟ وانت كمان خليك في حالك. حاضر. هيضرب اليوم. ما في شيء يضرب. انا معرك النهارده. انت معرك. وانت كمان ليش دايما اللي ورا مشاغبين؟ معلش معلش، احنا في اخر الباص. اول مشاغبه. انت يا ابني انت بتتكلم. هذا يفسر. شوفوا شو قاعد عم نزل هلا، البودكاست الحلقة الثالثة مع غيث وسارة، ترقبوا.